السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا شباب؟ يعطيكم العافية. اليوم إن شاء الله راح يكون فيديو عن درج. الحمد لله سويته. فاليوم إن شاء الله راح أتكلم عن الدرج. وبداية أحب أقول إن الفيديو للأسف راح يكون طويل. كل مرة أحاول إني أقصره لكن ماكو فايدة. فأحاول كذا ما أقدر إني أوضح كل التفاصيل وبشكل مختصر. فراح احط التقسيمة اللي يحب يروح تقسيمة معينة راح اكتبها بالديسكربشن. واحب انوه قبل ما ابدلش ان الفيديو هذا مو كيف تصنع مثل ما هو موجود بالعنوان، هو مجرد مشاركة تصميم ان انا فكرت فيه وسويته على حسب احتياجي، فتبادل خبرات بيني وبينكم. الفيديو راح يكون مقسم ان شاء الله لكذا قسم. اول قسم راح يكون نظرة عامة على الدرج، وبعدين ان شاء الله راح يكون القسم الثاني راح يكون الادوات المستخدمة، المواد المستخدمة والادوات اللي استخدمتها في صنع هذا الدرج. الثالث شيء راح يكون عن ليش هالتصميم وليش الشغل بيدك وليش الدرج بالاساس. رابع شغلة راح يكون كيفية العمل وترتيبها. خامس شغلة راح تكون بعض الملاحظات والأخطاء اللي الواحد يقدر يتجنبها. خامس شيء التكلفة والوقت المستخدم في هذا الدرج وهذا المشروع. وآخر شيء إن شاء الله راح تكون النهاية الخاتمة. فأرجو أن تستمتعوا وتستفيدوا. أول شيء نتكلم عنه أن الدرج أساسا هو درج واحد، والطرف الثاني تانكي ماي 60 لتر من شركة ايرون مان. أنا فصلته على مقاسه. هذا أولا. ثانيا من فوق عندنا 6 أماكن للربط، ثبتها على الدرج، 3 هناك و3 هني، وأماكن هني للتخزين. مثل ما انتم شايفين، يعني استغلال المكان أكثر كثر ما أقدر. طرف يمين طرف يسار. والدرج نفسه نفتحه، وهذا هو الدرج نفسه. شوي يابس، بين أتكلم ليش يابس. يطلع تقريبا على مسافة المساحة كلها. الطريقة اللي استخدمتها في تثبيت الدرج هي اني حطيت هني مثبتات. هذا مثبت خيطة من ايس، وثبتها على تثبيت الوكالة نفسها من هني وهالصوب وبالخلف بعد. وهذا التثبيت من ورا من هني والطرف الثاني هناك. هم ثبت على قواعد الوكالة. انا ما حبيت اخرم، او حتى في اماكن حتى تحط فيها براغي، بس صعب ان تثبتها وتفكها بعدين، هذا اسهل. وهني زينة بسيطة انا مسويها، يعني هني شعار حاطه مجرد خشبة ماخذها من ايس اساسا حق الزولية، فكتبت عليها ونقشت عليها بشيء متواضع اول مرة انقش، يعني ما اعرف، سويت كذا ما اقدر ان بالمادة او الاداة الخاصة هذه ماخذها من اهلي، يعني شارينها من زمان فاستخدمتها منهم. وهم حطيت لي هذا مسكة حق الدرج نفتحها. هذا جلد من شو اسمه، من جرير ينباع. قصيته وسويته انا كنت مشغله. قصيته وسويته وخليته مسكه، لان هذا هني ما اقدر احط له مسكه حديد، انه راح يطق بالباب وايد لازق فيه. اول شيء مثل ما انتم شايفين المواد المستخدمة في هذا الدرج خشب. هذا هو الخشب، خشب بلاي وود او بالعربي والله مو متأكد، بعضهم يسمونه عاكس ما اعرف، بس بالانجليزي بلاي وود.
18 ملي اندونيسي، هذا موجود بالكويت. بعدين راح اتكلم اكثر عن الخشب، ملاحظات في قسم الملاحظات. والشيء الثاني المستخدم هو التلبيس. التلبيس هذا ماخذه من سرور، يعني المتر على دينارين، يمكن حتى قاص علي، قد قاصر اتوقع. هذه الشغلة. والمستخدم الثاني، الشغلات الثانية المستخدمة هذا حق حماية الدرج نفسه، لما تحط أغراض لا يحك بالزولية فيشقها. والقفل ماخذه من أمازون، هذا اللاتش تحصله هم بالكويت، لكن أنا يوم شريته يعني شاري وقت الحظر، فكان كل شيء مسكر وصراحة هم عايزان أفتر وطالع، فحصلته بأمازون وخذيته. هذا والريل نفسه هم ماخذه من أمازون. هذا الريل اللي يتحمل 250 باوند، يعني معناته 100 كيلو تقريبا، شوية زيادة. هذا ماخذه من أمازون بعد، كلهم راح احط رابطهم بالديسكربشن ان شاء الله. هذا حق تثبيت، يعني وايد حلوين، شكلهم حلو، يعني ما يحك وايد من تحط اغراض. وطبعا التثبيت راح يكون مثبته انا عن طريق هذا المرابط اللي انت تقدر تشدها. وطبعا راح تحتاج مسامير خشب، انا مستخدم تقريبا 300 مسمار اذا مو اكثر. زين. شو اسمه، براغي كبيرة مثلا، على حسب حجم براغي انت تحتاجها. انا احتاجها حق الريل وحق تثبيت هذه الزوايا، حتى حق تثبيت هذول، لان المسمار الخشب يفرط معاك، والخشب اصلا يتكسر مع الضغط. فحق الشغلات الثقيلة تحتاج برغي وصامولة. غير طبعا تثبيت الزوايا راح احط صورتها ان شاء الله. انزين. وهذا كان بالنسبة للمواد الخام. أما الأدوات اللي تستخدمها أو أنت تحتاجها، فطبعا تحتاج منشار، سواء منشار يدوي أو منشار كهربائي، تقدر تستخدم أنت واللي عندك. والشغلة الثانية حق التلبيس تحتاج صمغ حق التلبيس، وأنا أنصح بصمغ اللي يكون رش، مو شرط الماركة، بس أنا ماخذه من إيس، وأحسن مكان تحصله أتوقع إيس. لأن صمغ رش إذا ما حطيت صمغ رش وبس حطيت دبابيس خشب، أنا مستخدم اثنيناتهم، دبابيس الخشب وصمغ. إذا حطيت بس دبابيس راح يكون نفس هذا، شي يتحرك، هذا يبين ممكن يعني راخي، يعني خصوصا مساحات عودة، لما تحط أغراض راح يتحرك معك زولية. أما حطيت صمغ لا، خلاص إن شاء الله ثابت بمكانه. أوكي. وطبعا مثل ما قلت دباسة خشب تحتاج، دريل راح تحتاج، وأنصح بدريل شحن، خلاص دريل كهربائي بعد عفى عليه الدهر. وعشان تشتغل على راحتك راح تحتاج طاولتين أو أي شيء تقدر تثبت عليهم اللوح الخشب اللي تاخذه تستخدمه. أوكي. حتى تقدر تقص على راحتك. أنا استخدمت عندي طاولات من البيت قديمة جدا، يعني خشب ماليزي وقديم، بس ما شاء الله مؤدي دوره وزيادة. نبلش بالقسم الثالث من الفيديو، وهو ليش هذا التصميم، وليش الدرج بالأساس، وليش أو لماذا بالفصحى تشتغل بيدك، ما تروح عند نجار يسوي لك إياه أو أي شيء ثاني. أول شيء ليش هذا التصميم؟ أنا اخترته ليش؟ لأن أنا حبيت أنا كان عندي تانكي 40 لتر مربع شكله، من ايرون مان عندي اياه بسنتين تقريبا، وما شاء الله وايد زين. لكن انا حبيت يعني اضيف عليه 60 لتر هذا، وهم يعني عرفت انه تقريبا على طول دبة السيارة من هنا لاخر شيء. فجأت لي الفكرة ان اسوي درج، وانا عندي السيارة من سنتين وزيادة، فتقريبا يعني عرفت شنو احتاج. لان قبل كان عندي وايد اغراض مثل الاغراض هذه هني. فمثل ما انتم شايفين انا كانت طريقتي بالكشتة ان احط اغراض فوق بعض، سواء كشتة ولا رحلة، اغراض فوق بعض. صدق اني حاطهم صناديق، مثل الصندوق هذا من ايكيا صندوق، زين، صناديق ولا جناط، المهم كذي كنت حاطهم. لكن في شغلات صغار ما اقدر احطها بصناديق، يعني مثلا هذا كمبريسر، كرسي، شبل،
عدة عدة. فهذه الشغلات إذا بستخدمها لازم أطلع الأغراض يعني تعب على الفاضي. فجيت الفكرة إنه خلاص بعد أسوي لي درج. زين، فقلت أسوي هذا درج واحد كافي لي، والثاني يكون تانكي مثل ما قلت. وعلى الزوايا أحط الشغلات اللي ما أستخدمها، يعني نادر ما أستخدمها، مثلا عدة بنشر ولا عدة غرازة ولا شيء. بس ما أنا حاطه هني عدة تغريز، حاطه هني، حاطه هذه الجنطة هذه. وهذا السبب. والسبب الثاني اني سويته بهالطريقة، او خلينا نقول بهالارتفاع هذا، ان حبيت يكون ارتفاعه مع ارتفاع الكشن لما انومه، بحيث ان اذا مثلا بغيت انام اقدر انام، يعني امد لي فرشة وانام بالسيارة وانا مرتاح. لكن للاسف هذا هم راح اذكره على اخر شيء من الاخطاء او التبس والملاحظات، ان صار ارتفاعه اكثر من الكشن، لكن شيء بسيط يعني اقدر احطه هني جسمي وريلي هناك او العكس. هذا غطى السؤال الاول والثاني من القسم الثالث، ليش الدرج اساسا وليش هالتصميم. السؤال الثالث ان ليش تشتغل بيدك. طبعا راح اذكر هاي الشغله، لكن تقريبا الدرج اخذها من اسبوع، ولو اشتغل وسط يعني خلينا نقول 7 ساعات 6 ساعات باليوم تشتغل، راح ياخذ منك اسبوع تقريبا. طبعا شوي بارد بعد. طبعا الجواب لهذا السؤال هو انا في ناس تحب تشتغل بيدها وانا منها. زين، شغلة ثانية ان انا اعرف مثلا شنو المشاكل اللي يمكن تحوشتي في الدرج، مثلا البراغي، الوصلات، القفل، اللاتش، انا اعرف شلون مثبت، كل شيء اعرف له. والسبب الثالث انه والله يعني لما تشتغل بيدك يعني ما شاء الله تحرك مخك، هذا شيء ملموس يعني. ف تدري اني مثلا تقيس هذا يطلع غلط، شلون تحل المشكلة هذه، شلون تسوي كذي، فشيء ممتع. والسبب الأخير والمهم أن التكلفة تكون أقل، لأن أنت ما راح تدفع حق نجار أو أي أحد شغل إذا أنت قاعد تشتغل بيدك. أول شيء راح نستخدم أول شيء أنت تسويه في تصميم أو إنه في صناعة هذا الدرج، هو التفكير بتصميم أنت تحتاجه. مثلا ما قلت أنا تو شرحت إنه مثلا أنا أحتاج هالارتفاع، هالكثر، هالشغلة، فنفكر فيها من زمان قبل بشهر. يعني مثلا مجمع الفكرة براسي، وتقريبا مسوي دراسة عليها، التانك ايش كثر ياخذ مكان، هذا ايش كثر ياخذ، هذا ايش كثر ياخذ. فتفكر ولا تستعجل، خذ راحتك بالتفكير والتصميم. بعدين تاخذ القياسات بدقة، على قولة الانجليز measure twice and cut once. انت قيس 5 مرات وبعدين قص. فخذ وقتك وقياسك، وحط نسبة ايرور، نسبة خطأ في التصميم، لازم نسبة الخطأ. بعدين اشرح ليش نسبة الخطأ. بعد ما تحط التصميم بالك تحسب كمية الخشب والتلبيس انت تحتاجها. الحين الخشب هذه ينباع بالواح، فانا الطريقة اللي استخدمتها حق هذه الشغلة ان ايش كثر كم لوحة انا احتاج، يعني شيء بدائي تقدر تسويه انت. يعني مثل ما شايف اللوح مثلا، مثل ما كاتبين، مثل ما ينباع بالسوق، اللوح يكون متر و120 22 سنتي، وطوله 2 و44. فأنا خذيت ب 18 ملي سمك، تقدر تاخذ زيادة إذا تحب تكون مطمن أكثر. أنا قلت مثلا عقب ما سويت تصميم تقريبا قسمت القطعة اللي أحتاجها، عرفت مثلا مقاساتها التقريبية، وسويت رسمة تقريبية أنا بحيث إني أعرف كم لوح أقدر لازم أخذ. فطلع معاي إنه لوح وتقريبا نص، خلينا نقول يعني بشكل مجمل. والحمد لله طلع تقريبا نفس المقال، يعني نفس الشيء. وانت هم تحسب ان مثلا اذا قصيت شيء خطأ ولازم تقصه من جديد فتجيب زيادة. فلوحين بالنسبة حق هذا الدرج انا مسويه كافي كان. وبعد ما تاخذ وتحسب كمية الخشب والتلبيس اللي انت تحتاجها، انا احتاج حق تلبيس مثلا هني نسيت اقول هالشغلة، التلبيس اللي احتاجت حق هذا تقريبا 5 متر، وينباع المتر عندهم متر ب2 مترين عرضه، فانا خذيت 5 امتار.
تحتاج مثلا تشتري براغي، المسامير، الوصلات، اللات مثل ما قلت أنا، اللاتش هذا والريل والشغلات هذه كلها. طبعا هذا كله تحصله يعني بالنصف وإيس، وفيها هم تروفال وشغلات حلوة تطلع، بس تجي لقطة وبعدين خلاص ما تحصل منهم ولا شي. بعدين بعد القياس وما تاخذ الكمية انت تحتاجها، راح تاخذ راح تبلش قص عقب ما تاخذ، تحط مثل مقاساتك بالضبط وتقص خشب. هذه عملية صحيح ان الكلام عنها سهل، لكن تاخذ وقت طويل وايد. بعد القص تبلش تحط مثلا، وبعد القص طبعا ان لازم تجرب الدرج، يعني مثلا تركبه تركيب اولي وتحطه داخل وتجرب ان مثلا القياسات صحيحة ولا شيء، لان راح يكون دائما في نسبة خطأ. فبعدها عقب ما تتأكد ان كل شيء تمام، راح تبلش تسوي تقض الفتحات الرئيسية تبيها. مثلا هني فتحات عودة حق الدرج، في فتحات حق تثبيت، هني حق يبيها فتحات. بعد ما تقص هذا وتقض هذا بالدرج، تبلش تلبسه. وهم ان التلبيس ياخذ وقت في القص، لكن اسهل من قص الخشب. زين، فبالقص والصمغ وكله تبع كله. فبعد هذا كله تلبس، تخلص تركب الدرج، وان شاء الله انت خالص. طبعا هذا شيء مجمل حيل مثل ما قلت، لان مثلا انا الحين يعني على سبيل المثال انا شلون كنت بركب الدرج هذا وشلون بعدين بركب هذا، بعرف مكانه بالضبط. يعني ما اقدر اركبه بروحه واللاتش يعني مثلا يعني ما راح يكون مضبوط. ايش كثر اخلي قدام، ايش كثر اخلي ورا، ايش كثر. فهذا مثلا اللي يبيله شرح، وذاك هني هالطريقة هني واحطه وذاك الصوب اقضه، هم يبيله شرح. هذه شغلات لازم يعني تفتشها مع عمرك. وبعد ما تكلمنا عن كيفية صنع الدرج بشكل مجمل ومختصر، تكلم عن بعض النقاط أو الملاحظات المهمة في هذا المشروع. أول ملاحظة طال عمركم هي التصميم. مثل ما ذكرت وأحب أرد وأقول مرة ثانية، أن تختار التصميم بعد ما تجرب السيارة، بعد ما تطلع فيها. لا تستعجل تاخذ درج، خصوصا إذا تطلب أو تفصل، يعني راح يطلع عليك غالي. فاستخدم السيارة، شوف شلون تحتاج، ايش كثر من تانكي ماي تحتاج، طريقة التانكي ماي، الطريقة هذه، طريقة الصفة، هذا كله أنت تدرسه. وتحتاج خبرة بسيطة بالخشب والشغل عليه، ونوعية الخشب اللي تشتغل عليه. هذه الخبرة تقدر تكتسبها من اليوتيوب، كل شي موجود فيه. شغلة ثالثة، طالع فيديوهات عن يوتيوب وشوف تصاميم كيف ما تبي. مو بس حتى فيديوهات يوتيوب، تقدر تطالع عن جوجل صور، تاخذ فكرة عن التصاميم وتاخذ فكرة عن طريقة الصنع. وهذا إذا أنت تبي تسوي بنفسك أو تبي نجار ثاني يسوي لك إياه. وشغلة ثانية أو ملاحظة اللي وراها هي القياس لأكثر من مرة وبدقة، ولازم تحط مسافة أمان. يعني مثلا أنا أخطاء اللي طحت فيها إنه مثلا قصيت هذا كله، زين، بعدين قصيت الحواف حتى أفصلهم، فما كانوا يدشون بالخشب، بالغصب يدش. فقلت هذا خشب الحين مو لبسه، فاضطريت اني اقص هني سنتين وهناك سنتين بعد ما لبسته. وتحط ببالك انه تحط مكان حق التلبيس، ان التلبيس ياخذ مسافة همم. فدائما حط مسافة امان، سواء تبي من امان زيادة ولا تبي امان اقل، على حسب انت شنو تبي، على حسب المكان والشيء انت قاعد تسويه. شغلة ملاحظة، ان حاول كل ما تقدر تشتغل بمكان مريح، زين، وتكون مريح بالك وما عندك مشاوير ولا وقت محدد ان انت تبي تخلص كنت ما تقدر. يعني كنا عندنا مشاوير، انا كنت مثلا اشتغلت 3 ايام ورا بعض وبعدين خلاص كنت لازم اخلص، صكيت على نفسي شوي 3 ايام. فهذه شغلة مثل ما قلت، مكان مريح اهم شيء، يكون مكان ما فيه، خصوصا الحين الجو حار، فاهم شيء انه يكون مكان مظلل ما في شمس مباشرة عليك لا تشتغل. واذا الجو حار حط لك مروحة، اهم شيء يكون في مروحة او هواء يطقك، حتى انت متعرق انت بكرامة يطقك هواء خلاص يعني تبرد. شغلة اخيرة اتكلم فيها او بعض الملاحظات اللي لاحظتها وانا اشتغل في هذا الدرج. اول ملاحظة ان اختار الخشب اللي كذا ما تقدر اتعب في اختيار الخشب.
انا مثل ما قلت خذيت خشب بلاي وود 18 ملي اندونيسي، لا بأس فيه، بس مثل ما انتم شايفين يعني هذا الخشب زين. كذا ما تقدر مثلا اذا خذيت نفس هذا الخشب، وهذا تقريبا احسن نوع خشب حق هذه المشاريع، بحيث انه يتحمل وزن ويتحمل شوية، يعني يكون بالنسبة حق تحمل للماء احسن من غيره، وما يعوج وياك. الخشب الطبيعي راح يعوج لان في شو اسمه قصة الخشب نفسه وهو ينمو، فراح يعوج وما يصلح، يكون ثقيل وايد وما ينفع. هذا اقوى شيء لان هذه خشب فوق بعض، مثلا هذا قصة الخشب كذي، بعدين قصة ثانية كذي فوقه، بعدين كذي، وكذا ما تقدر خذ واحد في اكثر من طبقة. خلينا يكون واضح، بس كذا ما تقدر خذ خشب في اكثر من طبقة. يعني مثلا هذا 1 2 3 4 5 6 او 7 طبقات، وتشيك عليه انه ما يكون في قاب، لانه انا كنت اقص الحين مثلا ما في قاب، بس انا وانا اقص راح يكون يابس. ليه؟ بعدين مرة واحدة يصير لين والقص، يعني معناته هذا في قاب. الحين لازم يكون في قاب، خصوصا هني بالكويت، يعني مو نفس دول أوروبية ولا أمريكا، يعني خشب ما يكون نظيف 100%. والملاحظة بعد أن التلبيس لما تاخذه، يعني أنا يوم رحت عنده كان في أكثر من لون، هذا اللون عجبني، بس كان كل لون له سمك معين وملمس معين. فكان يعني مثلا هذا السمك الحين هذا اللون حلو، أنا عاجبني لون أدعم، بعضهم يشوفونه بالفيديو سنه عنابي بس هو أدعم. مشكلة هذا التلبيس انه سميك وايد ويطلع شعر وايد، يطلع شعر وايد، وهم مثل ما انتم شايفين يعني وايد غصب يتنظف مو بسهولة. فشنو سوالي المشكلة؟ ان سوالي مشكلة بالقياسات، انه لازم اقص زيادة من الخشب حتى اقدر ادخل القطعة. واكثر مشكلة حاشتني فيه هني بالدرج، مثل ما انتم شايفين. مثلا الحين يعني انا بس الحين راح احط فيديو انه شنو مطلع شعر وايد وصار سميك. فهذا الريل كان قبل ريشة يطلع كذي من تحطه مع الجاذبية واقل من الجاذبية يطلع على طول، اما هذا الحين لا، صار يابس لان كله شعر صار عليه، فنشف الزيت والكور مالت الريل نفسه زين، فصارت يابسة. في بداية صنع الدرج كان الريل شغال تمام وبسهولة وخفيف جدا، لكن مثل ما راح تشوفون الحين بعد ما ركبت التلبيس عليه صارت صعب فتحه وصعب تسكيرته، يحتاج قوة خصوصا أول شيء. وشغلة ثانية أن البراغي الأساسية مثلا هذه ولا هذا، إنه لازم يكون مع صامولة حتى يثبت. برغي خشب ما راح يمسك، راح يكسر الخشب وما منه فايدة، فلازم برغي عادي ومع صامولة. فبنهاية هذا القسم من الفيديو اللي هو قبل الأخير، أحب أقول إنه لو يرجع فيني الزمن الحين الخشب راح أدور زيادة. أنا دورت والله، لكن هذا الموجود زين، يمكن كنت أدور زيادة وأصبر شوي أكثر. والشغلة الثانية إن يا أخذ تلبيس غير هذا إنه أخذ تلبيس أخف يكون سمكه أقل، أو إني أخذ نفسه لكن ما شنو، مثلا ما ألبس هذا الجانب ولا ألبسه من أنا لبسه هني، أنا يعني لبسه من هني للجانب هذا وملبس من هالجانب بعد. فتخيل كمية الشعر اللي قاعد يطيح على الريل. فكنت راح ألبس بس من داخل الدرج، والحواف هذه ما ألبسها، بس برا الحواف الخارجية وصوب التانكي ألبس. يعني بشكل عام مني ما راح ألبس صوب الدرج من خارج الدرج حتى يتحرك بسهولة ولا يعيق حركته. فبالنهاية أحب أقول إن بعض الشغلات أنا أحاتيها، مثل ما ذكرت إن الخشب المسامير ما تثبت فيه عدل، فأنا خايف من الوصلات اللي حاطها له ما يبين يعني، بس مثلا هذا يعني واحدة مبينة، أنا حاط لها كذي الوصلات مثبتة وبالزوايا هم مثبتة. هذه شغلة أنا حاتيها، بس إن الخشب يمكن يعني ما يثبت عدل، البراغي ما تثبت فيه عدل، وإن شاء الله نشوف إيش كثر راح يتحمل وإيش كثر راح يتم معاي.
فوصلنا لآخر قسم من الفيديو اللي هو التكلفة والوقت اللي تستخدمه. راح أتكلم عن التكلفة الأولية. أولا الخشب ينباع، أنا خذيته اللوح الواحد اللي هو 200 و400 متر ب44 أو متر 22. خذيته طال عمركم ب7 دنانير ونص، مع التوصيل 5 دنانير، والتلبيس تقريبا كله طلع لي 10 دنانير. القفل وما القفل وبشكل عام يعني شغلات تقدر تحسبها وشغلات صعب تحسبها مثل البراغي تكون على رخيصة، والوصلات هذه اللي على شكل حرف ال ماخذها من لوازم عائلة خالدية فهم تكون رخيصة. اللي يكون غالي مثلا الشغلات الغالية غير الخشب والتلبيس، القفل، الريل، هذولا، لأن هذولا مطالبهم من برا. كلفتني تقريبا 150 دينار الحروة، 150 160 140 هالشكل هذا. والوقت اللي خذيته حق هذا التصميم وهذا الشغل تقريبا أسبوع. يعني نقدر نقول إذا أنت تشتغل كل يوم 8 ساعات وعندك كل الأدوات، ما تحتاج تروح مثلا ترد تاخذ الأغراض، يحتاج 5 أيام وكل يوم 8 ساعات تشتغل. هذا بالنسبة لي أنا مثل ما قلت، لأن أنا إنسان بارد شوي وقاعد أشتغل على راحتي، يعني ما أعور راسي يلا بسرعة بخلص. فهذا هو. وبالنهاية أحب أشكركم على مشاهدة الفيديو، ولو إنه يطول سامحوني الفيديوهات قاعد تطول، لكن هذا اللي أقدر أسويه وهذا اللي أنا قادر عليه. فأتمنى أن استفدتوا واستمتعتوا بمشاهدة الفيديو، وإذا حبيتوا الفيديو أو ما حبيتوا أعطوني تعليق. أنا أحب التعليقات وأحب الناس تشاركني آرائها وتجاربها بالشغلات هذه، فمشكورين ما قصرتوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.